الله، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. اليوم غنقدم لكم شهيوة حلوة، شهيوة اللي هي الكريب كيجي بشوكولا، كيجي زوين وسهل في الطريقة وسهل في الطياب وسهل، يعني مكيديش الوقت بزاف. المقادير ديالو كالآتي: عندنا 2 كيسان ديال الدقيق العنبة، وجوج بيضات، وكيس فاني، و2 معلقات ديال السكر حبيبات، وعندنا معلقه الزبده مذوبه، وعندنا نصيطو ديال الحليب غنعبروه الكاس ديال العنبه، يعني تقريبا 3 الكيسان ديال العنبه ديال الحليب اللي كيحتاج هذا الكريب. ودابا غنخدموا الطريقه، غنديروا السوائل مع بعضياتها، غنخلطوهم مزيان عاد باش نضيفوا الدقيق. دابا غنديروا البيض، على هاد الطريقه هذه 2 بيضات، وغنديروا معاهم السكر، وغنديروا معاهم شويه ديال الزبده، يعني معلقه صغيره مذوبه ديال الزبده. ما عندكمش تقدروا تضيفوا الزيت، ما كاين مشكل. ودابا غنزيدوا 2 كيسان ديال الحليب، 3 عفوا 3 ماشي 2، 3 الكيسان ديال الحليب على هذا الشكل هذا. ها واحد، ها 2، ها 3 الكيسان ديال الحليب. وغنخدموهم بالضرب، غنضربوهم بالضرب هذا اللي ميكسو هكا، وغنخدموهم بالضرب الكهربائي زعما ماكينه ديال العصير، وتبقاو تعصروا اللي ديروا فيها وتخلطوا مزيان وتخويو، وعاد تديروا ديك الساعه الدقيق بشويه بشويه. ونديروا فاني حتى هو منساوش فاني لانه كينسم البيض، حيت البيض كيطلق الزفوريه، يعني الفاني كينسم كيفيها زوين. وغنضربهم بهذا الميكسور مزيان، وعاد نضيفوا الدقيق مزيان بحال هكا الشكل هذا. غنزيدو دابا الدقيق، غنزيدو كاس الاول، قلنا نصيطو الحليب كيحتاج 2 كيسان ديال الدقيق، غنزيدو الثاني، غنخلطو عاوتاني المكونات مزيان، نضربو مزيان، نضربوهم بموليميت، نضربوهم باي ميكسور هكا، وخلطناه مزيان بالضرب كيجي على هذا الشكل هذا. مخصوش يجي ثقيل، خصو يجي خفيف شويه بحال هكا. انا زدت ليه مازال الدقيق، زدت ليه يحتاج ليا 2 كيسان ونص ديال الدقيق على حسب الدقيق. انا عندي دقيق ما كيتشربش بزاف، داكشي زدت 2 كيسان ونص. اما الا كان الدقيق كيتشرب كافيين 2 كيسان مع نصيطو الحليب على هذا الشكل هذا. ودابا غنخليوه يرتاح شويه ونغطيوه ببابي فيلم المونتير ياك، وغنديروه ونغطيوه واحد 4 ساعات 8 ساعات تقريبا، يرتاح شويه عاد نطيبوه ونرجعو من بعد. خصنا نسخنو المقله مزيان عاد نبداو نطيبو على هذا الشكل هذا. شوفوا مغرفه على هذا الشكل هذا. المقله تكون سخونه باش ما كيبقاش يبقى جهه بيضاء جهه حمراء، كيكون مستوي في الطياب ديالو ودغيا كيطيب، باش دغيا يطيب لينا مديناش الوقت بزاف. غير حاسه بان الجبنه بداو كيتحمروا الجبن، بقاو كيحيدوهم. ها بدا كيتحمر شويه من الجناب، شتي بدا كيتحمر، ها كيتحمر الجناب، ونبقى ندورو ديك الساعه، ندورو على هذا الشكل هذا. ها تحمرت مزيان، ندورها بحال هكا، تحمر غير شويه من التحت صافي نحيدوها. حيت هي اصلا خفيفه ماشي ثقيله، ما غاتمشيش طياب بزاف الطياب.
نوضب هذيك العافية صافي. نشوفو هنايا ندورها بهاد الشكل هكا، ندورها هكا، مخصوص نخليوها، إلا خليتيها تخرج لك. كتجي على هاد الشكل هذا، هكذا على هاد الشكل هذا نحطوها. ودابا نديرو الثانية. بسم الله. هذا الشكل هذا استعملوا اي مقله عندكم، كبيره صغيره متوسطه. انا عندي كبيره، كنفضل كبيره باش كنسلي دغيا، كنسالي دغيا. اما المقله صغيره تقدر صغيره متوسطه، ديري متوسطه. غنستمروا هكذا كنطيبوا فيها هكا، تحمر من الجناب هكا، شوف هكا تحمر وعاد نحيدوها، منزلوش عليها، نعطيوها الوقت باش تحمر لينا، تعطينا تحميره وحده كتبوق يعني بدات كطيب. الكريب هذا كيجي زوين، كيعجبو الدراري الصغار، كتعجبهم هاد الكريب هذا. مع هذا الوقت هذا ما كاين لا خروج لا دخول، مع الحاجه الصحيه نتوما عارفين خصنا ضروري نديرو شي حاجه في الدار. تحمر لينا وغنديرو نقلبو شفتو، ونستمروا هكذا تنطيبوا الكميه كلها، ومن بعد نرجعوا نمشيو نزينو. طريقه التزيين كيفاش نزينو، نديرو شي غندير ليه الشكلاط، ندير ليه بنان، ندير ليه اي حاجه تقدروا تزينو بها. كما شفتوا كنا كنطيبوا بالوالا، طيبنا كلشي الكميه ها هي، خرج لينا هادشي هذا اللي خرج لينا. ودابا غنزيدو الطريقه ديال التزيين، كل واحد كيما بغى يزين يزينو، ماشي مشكل. هادشي هذا اللي محضر عندي انا ماشي ضروري يكون عندك، تقدر تزينو غير بالشوكولاط، دانيت شوكولا مع شويه د اللوز هكا، ومع بيرميسيل شويه بيرميسيل صافي فقط. يعني ما تحتاجش شي حاجه. هادشي هذا كامل، هادشي هذا كان متوفر في البيت تقدر تستعملو. عندنا بنانات، 2 بنانات، عندنا نوتيلا، وعندنا نيستلي كريم نيستلي محلى، وعندنا شويه د اللوز فيلي محمر بهذا الشكل هذا. دابا غنوريو طريقه التزيين، كل شكل غنوريكم طريقه التزيين ديالو، وملي حبيتوها تقدروا ديروها. دابا غنبداو طريقه التزيين ديال الشوكولا على هذا الشكل هذا. غندهنو النص ديالو هكا، ندهنو غير النص هكا تصدر هكذا، ندهنو هكا، ونديرو فيها نص بنان هكا على هذا الشكل هذا. كيجي زوين وبنين، يعجبو الدراري الصغار بحال هذا الشكل هذا. تقدر ديري مثلا لوز ديفيلي هكا على هذا الشكل هذا، تقدر ما ديريش. انا غير وريتكم كيفاش واش غديروا ولا ما ديروا، بغيتو ديروا على هذا الشكل هذا، ونديروا على هذا الشكل هذا. ثانيه هكا كتجي بحال هكا، كتجي بحال هكا، كتجي بحال هذا الشكل هذا. الطريقه الثانيه دابا غنزينوها بالنيستلي، هاد النيستلي كراميل محلى. انا كان ديجا عندي شويه في الثلاجه، نستعملو ما يداش، نستعملو في الكريب حلو. مع حلو خصك تستعملي حاجه حلوه، المالح تستعملي معاه المالح. ديك الساعه الا بغيتو نصاوب لكم كريب مالح قولوها لي في الكومونتيرات، وندير حلقه ونصاوب لكم كريب مالح، حتى هو ساهل وبسيط. نديرو هكا ندهنو ونديرو البنان على هذا الشكل. انا قلت لكم تقدر تزينوه بنوتيلا مثلا، ماشي نوتيلا، دانيت شوكولا، دانيت كراميل، يعني تقدر تزينوه باي حاجه عندكم، ماشي ضروري تزينوه بهذا الشيء هذا اللي وريتكم دابا. نديرو ليه هكا، ونديرو ليه هاد التزيين هكا، نديرو ليه هكا. هذه خرجت ليا شويه مروجه ولكن معليش، انا وليداتي. ونستمروا في هذه الطريقه هذا الشكل هذا حتى نساليو الكميه كامله تزيين. كما شفتوا قبيلاتي
ديال الكريب ديال الشوكولا، وكاين ديال الكراميل نيستلي. كيجي على هذا الشكل هذا. حنا زيناه بشويه ديال اللوز فيلي محمر، شويه ديال الكراميل نيستلي شويه ديال البنان. كتزينو باي حاجه عندك، زينو بالشوكولاطه برميسيل ولا كراميل دانيت هكا، نوزينو اي حاجه عندكم بالضبط متوفره تقدر تزينو بها. وكيجي على هذا الشكل هذا، وكيجي بنين وكيجي زوين في الكوتي، تاكل في الكوتي الا جا عندك الضياف، الا جا عندك شي مناسبه كيجي هكا زوين الطريقه ديالو. نتمنى تجربوه وتردوا عليا في الكومونتيرات ديالكم، وما تنساوش الاشتراكات ديالكم والتعليقات ديالكم، وبالصحه والراحه.